السلام عليكم. اليوم 25/6/2018. بدي أفرجيكم تصليح نظارة باستخدام الليزر. هذه ماشين الليزر. بدنا أفرجيكم المشكلة شو هي ونحاول نشوف كيف بدنا نصلحها. هذه النظارة طرفها مكسور، هذه اللي تكون جوا، هذا الطرف الثاني. النظارة هذه فيها زنبرك. الزنبرك هذا لما مش راح نقدر نخليها، لما نلحمها مش راح نقدر نخلي الزنبرك موجود فيها مرة ثانية، لأنه لما نلحمها راح تكون ثابتة، فبتقدر تصير تسوي زي هيك، بس ما بتقدر تسوي زي هيك. الآن عشان موجودة هذه فيها، ليش؟ لأنه القطعة هذه بتطول وبتكسر، بتفوت وبتكسر لأن فيها زنبرك هنا. بس لكن لما نلحمها ما في زنبرك، هنا في زاوية قائمة، هنا الجهة الثانية ما بنقدر نخليها زاوية قائمة. والسبب في ذلك لأنه الزنبرك هذا وجود الزاوية القائمة بتصير في عنده زنبرك. بس لما نلحم القطعة هذه بتصير قطعة واحدة، فإذا خلينا النقطة هذه موجودة، لما نثني الذراع بطول هذا الذراع، لأنه القطر من هنا، نص القطر من هنا غير عنه نص القطر من هنا، فبتخلع. فلازم نسوي حركة اللي هي نقص القرنة هذه تصير دائرة. مهمة جدا هذه، اللي بيعرفش يصلح النظارة وما قصش هذه بتخرب. الآن بنحط القطعة هذه، أنا بردتها، استخدمت هذا اللي فرجيتكم إياه بالفيديو الأولاني، سويت هذه سيركل، خليتها ناعمة، صارت هير دائرية. الآن حلينا المشكلة هنا. الآن بدنا نثبت هذه، نخليها قوية، عشان هذه إذا بدنا نقدر. كنت زمان أستخدم النار والهيت، بس بنتغير اللون. اشتريت ليزر ماشين اللي هي هذه هي، فصارت سهلت علي. هنشوف إن شاء الله كيف حنسويها فيها. أيوة، فبدي أفرجيكم فيها كاميرا. الآن أيوة، لازم نشغلها. شغلناها، حط التايم، عيارات هذه بشرح لكم اياها ان شاء الله مرة ثانية كيف. الحين جاهزة. حط كاميرا. بنعير.
هيك لحمناها ان شاء الله. بنفرجيكم فيديوهات كمان اكثر على هالطريقه هذه ان شاء الله. السلام عليكم.